السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غنشارك معكم واحد الروتين ليلي ساهل فيه. غادي ندير gommage mécanique à grains، يعني ماشي gommage chimique. هاد ال gommage هذا غنديرو بالورد البلدي. هانتوما الورد البلدي بحال هذا، ها هو كتكون الوريضه هكا مازال فيها هذيك الزريعه لداخل، كنحيدوها غير هاد الراس هذا اللي هنا، هاد الخضر، وهذا كنطحنوه، كندوزوه في الطحان الكهربائي حتى كيولي عندنا هكا. راه فيه دوك البذور صغيره، هذيك ما كتاديش البشره. صافي، كنزيدو عليه شوية ديال الماء ورد ولا الماء اللي عجبكم، وكنديرو gommage. هانتوما غادي نخلطوه حتى كيشرب مزيان. هانتو كي كيرد البشرة غزاله، رائع. المهم انا كنخلط غير بيدي لانه اصلا غادي نديرو غير بيدي. هانتوما كتشدوه هكا، كتبقاو دوزو حركات دائريه. ما تكونوش في الصالون، ضروري تكونوا في الدوش. هانتوما ها ديروا لعنقكم، ديروا لوجهكم كامل. gommage راه مزيان، مرة مرة نديروه لوجهنا. المهم انا غادي نستمر هكا تنسالي وغادي نمشي نغسل وجهي. المهم ها هو، شوفوا كي كيجي داير، ها شتي كي داير غزال رائع، كيرجع الوجه حرير غزال رائع. ما غندير لا ماسك لا والو، غندير غير واحد l'ampoule غنديرها لاول مرة، ومن بعد ان شاء الله غنشاركها معكم الى عجباتني. ما غاديش ننسى هاد les ampoules هادو زوينين البنات ديال بوريفان، غادي ندير وحيده لشعري. كنت شاركت معكم الطريقة، كتحيدوا هادي غنديرها كاملة وغنماصي، وتصبحوا على خير. شي وصفه ديال النيله الزرقاء، انا راني كلي دابا زرقاء. بالنسبة للماسك اللي كندير انا وكنت فايته شاركته معكم، هو تنديرها انا بالياغورت الطبيعي. ياغورت طبيعي شوية ديال النيله الزرقاء، معلقه كاع ديال الياغورت، وتنديرها على وجهي 20 دقيقة. ما تنساوش العنق، كنغسلها، ومن بعد الترطيب ضروري. من بعد اي ماسك تنديروا الترطيب. بالنسبة للناس اللي عندهم الحساسية ديال الياغورت، يقدروا يديروا جيل ديال l'aloe vera، يخلطوه مع شوية د النيله الزرقاء ويديروا كذلك ماسك، او ممكن يديروا غير الماء معدني ولا ماء الورد.